وردة شارلومانتي، l'histoire كبيرة يا جماعة. حسب أخبار متداولة لم يتسنى لنا التأكد منها من مصادر رسمية، فإن الزوج السابق للشابة وردة شارلومانتي هو من قدم للسلطات معلومات بأنها كانت خاربتها بزاف. l'histoire أكبر مما كنا نظن، أكبر بكثير مما كنا نظن. شبكات المهم ما نقدرش خاوتنا هنا في الفيديو نشرح لكم l'histoire، شوية كبيرة بزاف. للتذكير، وردة متواجدة حسب المعلومات لم يتسنى التأكد منها في عيادة السجن، بما أنها أصيبت بانهيار عصبي، بالإضافة إلى الشكوى التي تقدمت بها وزارة الشؤون الدينية. نشوفوا كثير من les influenceurs والمشاهير راهم يخلطوا في صوايع، الله بعاد عليهم بزاف. الفنانة الشابة وردة شغلمونتي مسكينة غرقوا لها الشقف في الجزائر، ما خلاو كاع التهم اللي في الدنيا داروهم لها. بعد عرفنا الدقة منين جاتها، من الطليق ديالها. لا حول ولا قوة الا بالله. ملي كيسلط عليك ربي شي راجل اللي كيكون، اش غنقول لكم، نرجسي وما كي كما كيقولوا، كما قالت هي في واحد ال live، ما يصرف ما يخلي لا يصرف، ما يقوم هو بالواجب ديالو، وإلا بغيتي ت annuler الحياة معاه كيحرر عليك الحياه. هاد النوع الله يسر له لا يلاقيكم بهم. هاد النوع ديال الرجال ما كيبعد منك حتى كيسيل لك دم العروق ديالك. وراه عندنا عادات احنا في المغرب اللي وقع لهم مساكن بحال هكا ومشاهير راه معروفين بالاسامي. واش نقول لكم، ملي تجيو تزوجوا احسنوا الاختيار. علاش الواحد ما بقاش باغي يتزوج؟ ها علاش كتسولونا، كتبقاو تقولوا لا واه كتعجبكم الوحدانية، لا عزيز عليكم الحرام. لا اش من حرام واش من وحدانية واش من زمر. اللهم الوحدانية ولا راجل يمرمطك على اخر ايامك ويسجنك ويديك الحبس وما عرفت شنو يدير فيك، كاع الفقايس ديال الدنيا والدين غيديرهم فيك. اسيدي اش غنقول لكم، لا اله الا الله، لا اله الا الله. علاش الواحد ما بقاش باغي يتزوج؟ ها علاش الواحد ما بقاش باغي يتزوج؟ ما بقاش معامن الرجال. الله يستر. اش غنقول لكم، لا اله الا الله. ما كنعممش ولكن راه هادشي راه ولا تيخلع. البنات راني جا اختي تختاري شي راجل، اختاري الراجل المتدين اللي تيخاف الله، الراجل اللي عنده العاطفة وتيخاف الله. اش غنقول لك، كي ضمير ديالو حي. راهم في الاول تيبينوا الفلوس، في التالي ما تيبقى داك لا فلوس لا حتى شي حاجة، تيتسيفوا.